شاء الله في صفحة الكاس عندنا super play-off، بطوله على نهارين لازمنا نحضروا لهم. توا عندنا الوقت بنهارلي. شفنا اليوم معناها النادي الافريقي بوجه معناها كبير برشا و partie عدد كبيرة برشا. ان شاء الله خويا كيما هما ربحوا اليوم، ان شاء الله ماتش بقدره ربي عندنا ماتش مع الساقيه، ان شاء الله نربحوه وبعد finale ربي يعمل بيه. نحبش نتكلم شوية على l'arbitrage، ما يسالش. احنا اليوم عملنا فار، معناها كنا نجموا نرجعوا له. يجي يقول لك فار، من بعد يقول لك الجوارات ما عندهاش الحق تطلب الفار. يمال علاش نعملوا فيه الفار؟ ثم اخطاء ممكن ما عرفتش، من بعد نتفرج في الماتش نقول لك. اما خويا احنا مازال توا عندنا demi-finale championnat نخمموا فيه. ماتش اليوم هو مشى في اليوم coupe، ان شاء الله جاي خير وكا. والله هذاك هو، تعرف معناها دربي، الاجواء مشحونه، كل شيء بين الجوارات. من بعد راهو يوفى كل شيء، جوارات تخرج معناها كل صحاب برا، اما في الماتش في الباركي معناها كل واحد يضرب على drapeau ويحارب على جمعيته. توفى من بعد ال partie وتقعد كان معناها صحبه وصحاب وما صار حتى شيء.